السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى إن شاء الله تكونوا جميعا بخير وبصحة وبسعادة. هنبدأ على طول يا جماعة إن شاء الله في استكمال الجالب بتاع القطة اللي احنا كنا بنشتغل عليها من المرة اللي فاتت. أول حاجة أنا عملت قطعة الكرتون ديت بنفس تفاصيل الجانب الخلفي للشكل، وعشان ورق الكرتون ضعيف هبدأ أحط عليها كمية من الجبس عشان تكون أكثر صلابة. بعتذر لكم يا جماعة جدا على التأخير في عمل الفيديوهات. للناس اللي ما تعرفنيش بشكل كويس، أنا بشتغل موظف حكومة، والشغل التاني ده بياخد يعني يمكن 90% من وقت العمل بتاعي يعني، فسامحوني معلش يعني. وإن شاء الله ربنا يسهل في الفترة الجاية الواحد يكون أكثر انتظاما يعني. بعد ما عملت القطعة دي زي ما انتم شايفين، هبدأ أثبتها في مكانها. بثبتها كويس، بحط لها دعامة من الخشب عشان أتأكد إنها ما تفكش مني وأنا شغال. وهقفل كمان الجانب السفلي للقدم الأمامية بنفس الفكرة بقطعة من ورق الكرتون. طبعا الورق ده أنا بكون قصه بنفس التفاصيل المكان اللي هيتحط فيه، وهقفل الجزء الأمامي بالجبس بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. طبعا استخدام الجبس هنا يا جماعة أنا بستخدمه لأن أنا راجل بشتغل في الجبس، لكن لو انت شخص مش ايدك مش في الجبس دايما يعني، او مش بتشتغل فيه متعرفش تتحكم فيه، فممكن تقسم الشكل بالصلصال عادي، مفيش اي مشكلة يعني. وبعدين هقفل الفراغ اللي ما بين ورق الكرتون اللي انا عملته وما بين الشكل. انا هستخدم الصلصال في قفل الاماكن ديت، عشان الصلصال مادة شوية سهلة ومش هتسيب اثر على الشكل، غير الجبس ممكن لو حطيته انا يبقى تنظيفه من على الشكل صعب شوية. في عمل الجوانب يا جماعة هي دي الحاجة الأهم في الموضوع، إنك أنت إزاي تقسم الشكل، وإزاي إنك أنت تكون بتنظف التفاصيل الدقيقة ديت. بعد ما خلصت خالص قسمة الشكل زي ما انتم شايفين، ببدأ أعزل الشكل كويس. طبعا أنا القطة نفسها يا جماعة أنا كنت عزلتها بالكامل قبل ما أشتغل، إنما دلوقتي أنا بعزل الأماكن اللي أنا عملتها جديد زي ورق الكرتون والجبس. هبدأ أشتغل سيليكون. انا بشتغل بكميات قليله خالص يعني، ممكن انا ما بوزنش يعني للاسف، او يمكن دي طريقتي انا في الشغل يعني، بشتغل بلدي شويه. فانا بحط كميات صغيره يمكن تكون 100 جرام مثلا، وبحط المصلب المناسب عليها، وببدا ادي طبقات للشكل. طبعا انت هتلاحظ معايا ان شاء الله واحنا شغالين ان درجات اللون بتاعت السيليكون مختلفه. انا بشتغل باكتر من نوع من السيليكون، كنت او بمعنى اصح بثلاث انواع، وفي نفس الوقت المصلب بتاعهم كان مختلف يعني في اللون برضو. فكل عجنة ممكن تلاحظ ان الدرجة بتختلف شوية، فمش هتفرق كتير. انت يعني لما بتشتغل سيليكون بتعمل زي اختبار اولي كده عشان تشوف الموضوع هيمشي معاك ازاي، وبتحدد كمية السيليكون اللي تتحط مع كمية المصلب. بعد ما بعجن كويس او بقلب السيليكون كويس جدا عشان ما اسيبش اي كمية سيليكون ما تكونش واخدة مصلب، ببدأ اوزع الكمية على الشكل زي ما انتم شايفين. الطبقة الأولى يا جماعة من السيليكون بتكون هي الأهم، من المفترض إنك أنت تهتم بيها جدا. وزي ما أنت شايف كده ممكن بالبلاور أو بسشوار يعني مثلا تنفخ الهواء أو أي فقاعات موجودة. أنا هنا في الشاشة زي ما أنتم شايفين حطيت قدامكم فيديوهين، عشان بس عايز أقول لك إني أنا عملت أكتر من طبقة يعني. أنا عملت تقريبا 4 طبقات. الجانب ده أنا اهتميت بيه بزيادة شوية يعني، كلفته فديت 4 طبقات من السيليكون، طبقات خفيفة طبعا.
و... وما كانش فيه الوقت المناسب اللي أنا يعني أصور لكم الموضوع بكل تفاصيله. فأنا حاولت يعني أختصر وأسرع الفيديو، والمهم إن الفكرة توصل. مع آخر طبقة حطيتها يا جماعة قبل ما تصل لدرجة الجفاف الكامل، هبدأ أركب عليها قطع الشاشة. ده شاش طبي عادي طبعا، أظن كل الناس عارفينه. وطبقة السيليكون اللي أنا حطيتها ديت كانت قبل ما تجف خالص. أنا بدأت أستخدمها يعني في إن أنا أثبت قطع الشاش على الشكل. ما حبيتش أنا أقتطع من الجزء بتاع تركيب الشاش ده على الشكل، لأني عايز أقول إن هو برضو فيه التفاصيل اللي هتفيد الناس المبتدئين اللي هيعملوا جوالب لأول مرة أو كده. يعني ممكن تكون مرحلة تركيب الشاش على الشكل ممكن تكون هي الصعبة، يعني لأنك أنت بتعمل السيليكون وبتوزعه، دي عملية سهلة. لكنك أنت تركب الشاش بشكل سلس وزي ما أنت شايف كده بشكل سهل مهمة. فلذلك أنا ما حبيتش أقتطع من الجزء ده من الفيديو. عايز أوريك بس إن أنا حتى لما بتقابلني حتة يعني محتاجة قطعة شاش صغيرة، فأنا بقص لها قطعة شاش مناسبة على قدها. المهم إن أنا تكون أو يكون الشكل كله بالكامل اتغطى بالشاش. بعد ما غطيت الشكل بالكامل برجع أضيف كمية مناسبة أغطي بيها الشاش، ودي بتكون كمية نهائية يعني. بعد الشاش بتاخد طبقة واحدة وخلاص. طبعا توزيع السيليكون يا جماعة مهم جدا انك انت توزع كويس، ما يبقاش في مكان واخد ازيد من مكان يعني. الاماكن اللي انا هحس انها مش هتطلع معايا بسهولة من الحاضن الفايبر، ببدأ احط لها قطع من الاسفنج عشان تكون مسلوبة مع الشكل، ما تكونش فيها اي نتوءات غائرة يعني تمنع خروج الحاضن الفايبر. زي ما شفتوا بالظبط في الحتة اللي ما بين الأقدام الخلفية ديت، وإزاي أنا حطيت عليها بعد كده قطعتين من الشاش ودارتها برضو بكمية من السيليكون وكأنها مش موجودة. ببدأ بعد كده والطبقة دي لسه ما نشفتش برضو أثبت القطع الصغيرة ديت اللي هي المفاتيح، واللي احنا كنا شفنا عملناها ازاي في الفيديو اللي فات. هكمل طبعا هنا، وبعد ما بينشف الجانب ده من السيليكون ببدأ أحط جبس على المنطقة الخلفية ديت. فاكرين إحنا أول ما بدأنا عملنا حاجز من الجبس من الناحية التانية؟ دلوقتي أنا هعمل الحاجز من الجبس ده على الناحية اللي من الاتجاه بتاعنا ده حاليا. وبرضو بثبتها بدعامة خشبية كده عشان ما تتحركش. وهنا برضو نفس اللي أنا عملته في الناحية التانية، بس المرة دي بعمله فوق السيليكون. بعد ما عملت الشكل زي ما انتم شايفين كده، هبدأ أشيل الطبقة اللي أنا عملتها في الأول، أو الحاجز اللي أنا عملته في الأول اللي هو عملته من ورق الكرتون. بشيل طبعا الجبس كل اللي أنا عملته، وبنضف كويس وأشيل الورق اللي لازق على السيليكون، وبنضف أي حاجة تكون جت على الشكل بتاعي. لو في قطع زيادة من السيليكون زي ما انتم شايفين كده، حاسس إنها هتكون متعبة يعني، بشيلها. أنا هنا عشان نسيت المفاتيح يا جماعة عملت علامات صغيرة في السيليكون وبالموس يعني، أو بشفرة الحلاجة أقصد. وهبدأ بعد كده أركب عليها مفتاحين صغيرين عشان يكونوا علامة
للجانب الخلفي ده. طبعا الاماكن دي لابد اني اعزلها كويس قبل ما ابدا احط سيليكون، اللي هي الاماكن السيليكون لازم اعزلها كويس. وبعدين ببدا احط طبقه من السيليكون زي ما انتم شايفين، وهشتغل بنفس الطريقه اللي اشتغلت بيها في الجانب التاني، ان انا احط طبقات متتاليه ورا بعض. كل ما احط طبقه واستناها تنشف ببدا احط الطبقه التانية. طبعا هو يعني لو انت بتشتغل سيليكون لاول مره ممكن طبقتين بس، لو القالب صغير هيمشي كويس الحال. لكن لما بتكون حابب انك انت تعمل قالب قوي هيستمر معاك، هيعيش فتره اكبر، ممكن تديله 3 طبقات او 4 طبقات. بتوزع طبعا السيليكون كويس زي ما احنا قلنا. في اول طبقه لابد انك انت توزع السيليكون كويس خالص عشان ما يبقاش في اي فقاعات على الشكل. وبنبدأ ندي طبقات متتالية زي ورا بعض، وبعدين بنصل زي ما انتم شايفين كده لمرحلة وضع الشاشة. لما ببدأ أحط شاشة هنا يا جماعة ببقى بأكد على إني أربط الجزئين مع بعض. يعني الجزء الأول اللي أنا عملته على الناحية اليمين أبدأ أربطه مع الجزء التاني اللي على الناحية الشمال بالشاش كويس. وببدأ برضو أستخدم الإسفنج في الأماكن اللي أنا أحسها مش هتطلع بسهولة، وبغطيها برضو بشاش بعد كده، وبدي طبقة نهائية من السيليكون أخلص بيها الشكل. طبعا يا جماعة أنا عايز أقول لك الشغل ده على مدار أيام، يعني أنت بتشوفه دلوقتي على مدار مثلا ربع ساعة ولا 20 دقيقة. فلابد إن يكون في تسريع للفيديو، ولابد إنك أنت تكون فاهم كده كويس يعني. بعد ما خلصنا مرحلة السيليكون تماما على الجنبين، دلوقتي هبدأ في مرحلة الحاضن الفايبر. وعشان أعمل حاضن الفايبر هقسم الشكل زي ما انتم شايفين كده نصين. وزي ما قلت أنا بستخدم الجبس، لكن أنت لو مش هتقدر تستخدم الجبس ممكن تدفن الشكل في الرملة، ممكن تستخدم الطين الصلصال. يعني طرق كتيرة، ولكن المهم إن كل الطرق توصلنا إن احنا نقسم الشكل 2. ولكن انا برتاح في شغل الجبس بصراحة، لان شغل الجبس ده مهنتي الاساسية يعني، فده اللي مخليني يعني برتاح وانا بشتغل بالجبس، يعني بكون اكثر دقة يعني. بعد ما خلصت قسمة الشكل زي ما انتم شايفين كده ببدأ اعمل علامات. لو تفتكروا في المرات اللي فاتت لما كنت اعمل قوالب كنت العلامات المربعة دي بركبها تركيب. يعني بعمل قطعة مربعة واركبها. هنا شوف انا بعمل ايه، بنحت العلامات في مكانها نحت يعني. وبعدين برجع أعزل كويس الشكل بالكامل والجبس وكله. وهبدأ في مرحلة عمل الحاضن الفايبر. اللي أنا بصبه ده يا جماعة بوليستر عليه لون أحمر، والألوان طبعا مش هتفرق، لون باللون اللي يعجبك. وعليه كمية من السبيداج مخلياه يكون تقيل شوية، عشان أول طبقة أنا بحب أشتغلها كده بنفس الخامة تقريبا اللي إحنا بنسميها بورسلين لما بنصب الشغل. يعني بوليستر عليه سبيداج وعليه كوبالت وعليه لون، وعليه طبعا كمية المصلب المناسبة للكمية اللي هشتغل بيها. بوزع الطبقة دي طبعا كويس بالفرشة، وبعد ما بتنشف تماما بديها طبقة من الشعر. الطبقة اللي انتوا شايفينها دي يا جماعة دي الطبقة التانية من الشعر. يعني انا اديت طبقة من الشعر للأسف، ما يعني كنت مفكر اني بصور بس التليفون ما كانش بيصور. بس ان شاء الله الطبقة الأولى من الشعر دي هتشوفوها في الجزء التاني يعني من القالب اللي احنا هنعمله من الناحية التانية. لكن بنفس الطريقة انت بتحط الشعر الفايبر، وبتبدأ تشربه كويس جدا بزيت البوليستر. طبعا زيت البوليستر اللي بتشتغل بيه ده او البوليستر الصافي اللي بيطلع من الصفيحة ده ما بتضيفش عليه لما بتيجي تدج شعر الفايبر كده غير بس الكوبالت والمصلب، يعني ما بنضيفش عليه لا سبيداج ولا اي حاجة. طبعا اللون عادي، حتى لو ما ضفتش عليه لون ما فيش مشكلة على فكرة. احنا بنضيف الالوان في الفايبر عشان تدي لون يعني، لكن انت لو اشتغلت من الصفيحة من غير لون عادي ما فيش اي مشكلة يعني. اهم حاجة انك انت تدج الشعر كويس عشان ما يعبيش هوا. بعد ما نشف تماما يا جماعة هنيجي بقى نحل كل الجبس اللي احنا عملناه ده عشان نعمل الجانب الاخر من الحاضن. اتمنى يا جماعة ان شاء الله يعني يكون الفيديو فيه افادة للناس، وبعتذر لكم للمرة التانية ان انا بتأخر في الفيديوهات شوية.
يا ريت تدعوا لي بالتوفيق ان ربنا يوفقني يعني ويسهل لي اموري في الشغل التاني، لان بصراحة الامور مش سالكة. آه، وان شاء الله ربنا يتقبل دعواتكم يعني. بعد ما خلصت الشكل زي ما انتم شايفين كده، ونضفت الحواف بتاعت الحاضن الفايبر الاول اللي انا عملته او الجانب الاول، وقفلت اي فراغات ما بينه وما بين السيليكون عشان الفايبر اللي انا احطه ما ينزلش ما بينهم. ببدأ اعمل الطبقة التانية او الجانب التاني من الحاضن بنفس الطريقة. سامحوني يا جماعة، لو أثناء تسجيل الصوت للفيديو ده يعني في أي أصوات خارجية بتسمعوها من أصوات أطفال أو أصوات الشارع أو طيور أو كده، لأن للأسف أنا اضطريت إني أسجل بالنهار، وده لأني برضو شغلي الحكومي حاليا شغال بالليل، وللأسف ما كانش في وقت يعني مناسب أقدر أسجل فيه غير الوقت ده. فسامحوني يعني، بعتذر لكم. لكن زي ما احنا شغالين اهو هنرجع تاني. احنا عملنا طبقة الشعر الأولانية زي ما انتم شفتوها بالظبط، وعملنا كمان طبقة تانية بنفس الطريقة، يعني عشان يكون الحاضن متأمن كويس. بعد ما نشف الشكل قصيت انا الزيادات دي كلها طبعا زي ما انتم شايفين كده، وخرمت بعض الأخرام عشان تكون أربط بيها الشكل، وهبدأ أسمي الله وأفك الشكل. أتمنى تكون الفكرة عجبتكم، ويكون طريقة عمل القالب دي طريقة مفيدة. وأتمنى طبعا يا جماعة إذا كنتوا بتشوفونا لأول مرة يعني ما تبخلوش علينا بالاشتراك في القناة. ولو انتم من متابعينا وحبايبنا الدائمين يعني إن شاء الله يعني هستنى تعليقاتكم الطيبة وإعجاباتكم إن شاء الله. والحمد لله رب العالمين، القالب نجح بشكل كويس جدا، وطالع بشكل سالك خالص زي ما انتم شايفين. اللي بيأكد لك إن القالب كويس إن القطعة الأصلية اللي انت عملت عليها القالب تطلع سليمة، مع إن دي قطعة جبس على فكرة، من المفترض إنها تطلع متكسرة لو القالب صعب في خروجه يعني. ودي اهم قطعه بقى زي ما انتم شايفينها كده يا جماعه، اللي احنا عملناها في الفيديو اللي فات او في الفيديو اللي فات، واللي حلت لنا مشكله الاقدام يعني. اللي حابب يشوفها ممكن يشوفها في البطاقه اللي هتظهر فوق دلوقتي حالا ان شاء الله. ان شاء الله انتظرونا يا جماعه في الفيديو اللي جاي، ازاي نجمع القطعه ديت طبعا وازاي نصب عليها. واتمنى من هنا لغايه الفيديو اللي جاي ما تنسوش تدعوا لي بالتوفيق، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.